كانت غزة حلوة. بس ما كانت مثالية. الناس كانت بتسعى طول يومها لأنه تعيش، تصنع مستقبل أفضل لأولادها. أكتوبر 2022 أنا حصلت على جائزة لخدمة العلاج الطبيعي. ماما كنت عيلتنا صغيرة، كنا مبسوطين. روز روز كنا لسه جديد محتفلين بعيد ميلادها. كان حلمنا بعز كبير. كنت ملهم جدا دائما بالشباب الحالمين اللي كنت بشتغل معهم في فلسطين. أعطيت نفسي الفرصة بأنه تجرب كل شيء كان بغزة. هتخرج كمان شهر، تخصص قانون باللغة الإنجليزية، قانون دولي. كنا بنحاول نفهم العالم بأنه غزة كان فيها جانب تاني. حمود حلم عد في البحر. بس هذا للأسف كله انحرق. צה"ל יפעיל מיד את כל עוצמתו כדי להשמיד את יכולות חמאס. אני אומר לתושבי עזה, צאו משם עכשיו, כי אנחנו נפעל בכל מקום ובכל העוצמה. صباح الخير يا بابا. طب هات بوسة يلا. ولا تقول صباح الخير. روح كل عمك سوا صباح الخير يلا اجري. صباح الخير. ايه جري وش صباح الخير؟ بليز. من المحل هذا. ما هو التوجه حسب رأيك؟ بعد يوم كان قاسي جدا ألقت فيه 64 مرة صواريخ على الأراضي الإسرائيلية. أنا أبو ل5 أطفال. أصغر 2 فيهم حمود وحلوم. بلعب في الجوال. ايش بتلعبي؟ بابش. كل قلقان مش عارف ايش يتصرف. بابش. نحن كل يوم نصحى على مجزرة ترتكب، لا يكاد يوما بدون مجزرة.
صوت الزنانة حاسس بدها تدخل جوا راسي. مناشير برموا علينا نطلع. والله خلي بابا يقراه. تحذيرات. طب غزة عالجنوب. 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 نزوح كله نزوح كله بينزل. أنا مش عارف إذا لازم نطلع ولا نضل. أنا لو ما طلعتش إيش حيصير؟ لا بدي أشرح الجنوب. ليه؟ عشان بخاف من الصواريخ. الحزن من النار بخاف. إحنا كل يوم قبل ما ننام بنودع أولادنا لأن احتمال ما نصحاش أصلا أو ما يصحوش هم. الساعة قديش رجعت؟ الساعة قديش معك؟ 13 دقيقة. نص ساعة نايمين بس بعد ما قضينا أسوأ ليلة تقريبا من كل عيشنا. صوت الاشتباكات هذا كتير قريب، يعني إذا وصلوا هان حتكون الدبابات بتمشي بالشارع. يا رب. أمي كتير متوترة، أبويا لسه مش قادر ياخد قرار. حاليا بدنا نلم الأواعي تبعونا عشان ناخد إيش بيلزمنا. لا بناخذ مخدات هدول. عندي 3 خوات وأنا أكبر واحدة فيهم. هاي أخت نور. قديش عمرك؟ 14 سنة. حبيبي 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 يا عمي يا رب يا رب يا رب. طريقة كتير خطر. يا رب تعدي. الساعة تقريبا 6 صباحا. رايح لمخبز أجيب خبز. الوقت بدري شوي، ما في سيارات لأنه ما في وقود، فمضطر أمشي مسافة 2 كيلو تقريبا. بس تخيل إنه 2 كيلو أنت
بأي لحظة بالمكان اللي أنت ماشي حده ممكن يكون في انفجار. كانت ليلة طويلة في خان يونس. كنت قلق جدا بخصوص إخواتي في المدرسة. بنكلمكم من وسط مركز لواء في غزة. نتخيل أنفسنا في حديقة بيتنا، بنلعب مع قططنا أو على شط بحر غزة بنغتسل قهوة، وبنتمنى يعم السلام قريبا في غزة. هاي المدرسة قبل يومين 3 قصف صاروخ هون على الباب وأنا كنت جوا. This is another school. A United Nations school has been attacked right now. Many people just died in a second. عندما تنام في ساحة المدرسة يكسر شيء بداخلك. أستطيع أن أرى أن جزء من أهداف هذه الحرب هو جعلك تشعر أنك لست ذا قيمة، يعني أنت مجرد شخص، العالم غير مهتم إذا عشت أو مت، إذا حصلت على طعامك اليوم أو لا. أنت عرقان، بدي أروح أشوف لك فرشة هوائية. في لك الضوء؟ بابا صار شوي أحسن الحمد لله، وإن شاء الله يتحسن أكثر، وأنا بخير بين قوسين صراحة، لكن الحمد لله على كل حال، وإن شاء الله بتخلص قريبا كل هاي الأشياء. توفي والدي الفترة اللي انقطعت الاتصالات، ربنا يرحمه ويجي نتجمع إن شاء الله. كنت عاجز في تلك اللحظة تماما عن حتى مكالمة أقرب الناس إلي حتى يكونوا بجواري. جيت على مدرسة الإيواء هاي في أكتوبر، وحتى الآن ما شفتش وجهي بالمراية، فلقيت مراية مع بنت بالمدرسة وبدي أشوف وجهي بالمراية توثيقاً لهاي اللحظة. بس لسه حلوة زي ما أنا. تبدو المدرسة حالياً أكثر الأماكن أمناً. قبل ما تبلش الحرب
كنت خطط إنه رح أبلش مزاولة. بعد التخرج ركزت أكتر على شغلي كمان كناشطة. لازم المجتمع نفسه كمان يآمن بقدرات المرأة وأصحاب الشأن كمان يآمنوا بقدرات المرأة. إحنا بدنا نوصل لمرحلة إنه ما نطالب بحقوق هي إلنا أساساً. قبل الحرب كنت بخطط للحصول على درجة الدراسات العليا في العلاقات الدولية في جامعة السينا بإيطاليا. هلأ ما بعرف شو حيصير بحياتي وهل حقدر أطلع ولا لا. بدك تشتغل تخلص الحرب هذه. مش حتخلص؟ إن شاء الله بتخلص. ما عنديش قد أمل، مع إنه اللي جاي بعد الحرب يعني مش حلو كتير، بس على الأقل حكون خلصت من الكابوس هاد، رجعت على بيتي. هذا إذا ضل يعني بيتنا. أتمنى إنه يضل، لأنه لو راح حرفياً خلص. يا رب. ام بلال تعد الشاي على النار. المشكلة إنه هي بتولع بالكراتين، يعني فكرة النار حتولع هيك وهي بدها خشب، صح؟ معلش لأن أنا مبتدئة لسه، باخذ بروفة قاعدة على النار. تقول لك هاي مبتدئة. الناس وصلت القمر وصارت على الكهرباء، إحنا رجعنا لورا العصر اللي مش الحجري، اللي ما قبل الحجري كمان. رجع نولع على النار. حلو اللعب. نور بنزهق وتشوف بالبسكليت هان. كتير تعبانين وحاسة إنه فيش طاقة لإنه نصحى بكرة الصبح أصلاً. مرة عجز. كتير كبير. بدنا نعمل فيلم. تحكوا إشي؟ اشتقتوا للمدرسة؟ طب ما انتوا في مدرسة. مدرستنا الحقيقية. مبسوطين هلا طبعا، صح؟ ابعتوا المطافي. يا الله دخلش يا الله بنت الرحمة. هيو طلعونا. يلا اشلي. لا اله الا الله. شوف بيصير في غزة. وين الأمان؟ من الشمال الجنة على الجنوب. دخيلك يا الله. روحوا على الجنوب. وين الأمان يا الله؟ الأمان في وجهك يا الله.
القصف متواصل باستمرار، محاصرين يعني الدبابات حوالينا. بس ولعت ظلت حريقة حريقة حريقة. هناك 31 شهيد من عائلتي، هناك أشخاص تحت الأنقاض. المنطقة اللي احنا فيها منعزلة من فترة عن العالم. نعرف أخبار الجنوب لأنه فيش تواصل بيننا وبين الجنوب، فيش تواصل مع أي نقطة في العالم. ارفع لفوق. أيوة لك ابعد عشان اصور بابا. أجينا في الصورة. بابا من وين بيجيبوا هذا الدواء؟ مش بنجيب من المستودع من عنا. أكتوبر 2022 كنا بنحتفل. حصلت على جائزة لخدمة العلاج الطبيعي. فتحنا بمركز صغير بعالج حالات أطفال مع إصابات دماغ، حمى شوكية، متلازمات متعددة. أيوان دي سلمى شطورة. الأطفال هدول صاروا يمشوا. أول ما بتخلص الحرب أنا بدي أرجع اللي هو مركز علاج طبيعي. بعد لحتى الآن ما وصلته، ما بعرف إيش صار فيه. إيش يا عم؟ أول الحرب فتحت أنا نقطة طبية عندي في البيت. اللي في الحارة بيعرفوا إن أنا دكتور علاج طبيعي. محمد يا عمو بلغتهم إنهم يصيروا يجيبوا المصابين عندي. عندك مسكن له؟ لا. أنا في الأساس أخصائي علاج طبيعي لدكتور. هذا كان نقلة نوعية، نقلة كبيرة حتى. بهمش يا عم، قول يا رب بهم. والله غرزة تجميلية مصيبة. أنا في عندي مرضى، عندي مصابين، بناس برعاهم يعني مش حقدر أسيبهم صراحة. هذاك خلاني اللي خلى عندي إصرار إني أضل في بلد الجبل وأضل في بيتي. المستشفيات مش شغالة. أنا تطوعت مع المسعفين عشان نساعد بنقل وإسعاف المرضى والمصابين. أنا تعرف وتصاوم الحمد لله ربنا سلم. أيوة المسعف. والله الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. يعني اليوم مثلا تعاملت مع طفل كان في نفس تمام، ولو في كانت إمكانيات ممكن بنعمل له عملية للدماغ، وكان على ما يبدو عنده نزيف داخلي في الدماغ. بس للأسف تركناه يموت لأنه مش قادرين نعمل معه إشي. إحنا بنعمل علينا وقدر المستطاع، وبنحكي يا رب سلمنا.
والله. والله قمرك. ليش؟ بدون فلتر. اصبر. صارت حرب. فيلم بيحكي عن حياتنا. فإذا if you want to tell me your story احكي لي قصتك عشان نعملها فيلم. حياتي مأساوية يا جماعة، والله بعاني. بابا ما بعرفش عنه إشي، ملابسي اللي قد الدنيا ما في إشي ألبسه هلا، حتى الأكل كمان بصعوبة بنلاقيه. صح انتوا عندكم طحين؟ لا إحنا 4 أنفار. لسه 4 أنفار بيستلموا بعد شهرين بنكون متنا إن شاء الله. يعني أكل بدون خبز كارثة. شايفة بحر حياتنا بتجنن لوز. المولات كلها فاضية تقريبا، ما فيش حاجة الناس تشتريها. وين الخطة؟ تطلعيش برا المدرسة. شو ضاربين بومبا؟ مش عارفة. صار قصف في المدرسة اللي احنا فيها، بدنا نطلع، مش عارفة ايش اللي صار بالضبط. بتجهز أغراضنا عشان نطلع لها. احمد الشنطة حبوا اطلعوا. هذا بيت العائلة الكبير اللي تربينا فيه كلنا وبدينا فيه. بابا وماما الله يرحمهم بنوها حجر بحجر. يعني هاي الأحجار كثير ناس ممكن تشوفها مجرد أحجار، بس بالنسبة إلي هاي قصص. قلت لأخواتي إنه مش راح ينقصف البيت، فبفكر إنه لو طولت شوي بهذا التفكير وضليت بالبيت كان هلأ إحنا صرنا تحت. حطينا بابا هون.
كان عن جد نفسي بابا، فكرت ولا لحظة فكرت إنه راح يموت في هذا الوقت، فقلت إنه بنجو. لما رحنا على المستشفى فات بغيبوبة وانت حكيت له شيء يحكي لك بالي، حكيت له بابا شد حيلك تحت رجعوا نروح على البيت، كان نفسي بس يرجع معنا على البيت. أحيانا بحس الحمد لله لأنه ما شاف اللي بنشوفه يعني. أنا المفروض إلي أكثر من أسبوع والدة، للأسف ما فيش أي وسيلة تنقل إني أنا أروح على المستشفى، أضطر إني أروح مشي عشان أطمن على الجنين عشان أشوف إمتى الولادة تعدي. أنا نزحت من 7 أكتوبر من بداية الحرب. بنتي روز كان عمرها 1 سنة وشهرين في أول الحرب. اضطرينا نطلع لأنه فعلياً الشمال ما كانتش آمنة. يعني صرت أفكر إنه أنا لازم أطلع من هون، خوفاً على الجنين اللي ببطنها وخوفاً على حياتنا. يلا خدي أنت، خدي يلا أحط لك إياها، البسي البس يلا اقفي يلا امسكي لحالك. أيوة امسك الكاميرا لحالك يا بابا. أيوة اركني على حالك يا عمري. هات نسكر هاي. أيوة سكر هاي. أنا كمصور أغلب شغلي مع المؤسسات العمل الإنساني. طبعاً في الحرب هاي من حد ما بلشت أنا كنت بشتغل في الميدان. طبعاً أنا كنت سايب بناتي وزوجتي وعشان أنا إن أقدر أأمن فلوس إنهم يقدروا يعيشوا. قلت لها لسيد إذا أنا صار لي شيء أو متت أو بدك تاخذ البنت وتضلك ماشية فيها وحضلها يعني أمانة معاكي، والبنت اللي جواتك يعني هتكون أمانة معاكي. هذا تكسرون صواريخ والله. يلا نزل يا سيدي نزل. بداية الأمر كنا نحاول نطمنهم إنه قصف بعيد. إيش؟ خاف علينا. بطل نقدر نحن نكذب عليهم. في شيء مش مستهدف، أي شيء في قطاع غزة مستهدف، سواء طفل كبير صغير معاق. والله لا عدد كلهم موجودين أغلبهم. قول يا الله هات تعمل اي شيء. يلا يا صار عاصم بدنا نحطه في الشوال كلهم مع بعض عشان ننقل. الأولاد الآن مرعوبين. شاف يطخك؟ يا رب سلم.
ايش بتسوي له؟ لكن الدم عم تنزل والله بقى عليه كثير حجر والله لما بشوفه من هيك قلبي اتقطع يعني. مشاهدة هي ألعاب الأطفال. بنخاف احنا من آثاره الجانبية على المدى البعيد. نغسل العالم وجوب السير الدار ورجلي بالسير الدار وأوعي بالسير الدار كل حاجة بالسير الدار. أنا برفح وضع مختلف تماماً على الأقل في أكل بالسوق، مواد غذائية من المساعدات اللي يبدو أنها حصة خان يونس، فيش كثير ناس وفيش صوت قصف زي غزة تقريباً. أنا مبسوط جداً إنه قدرت أجيب لأستاذة وراء محارم، صار لها مرشحة أسبوع مش تلاقي وراء محارم وكانت تسألني طول اليوم. وإشي تاني بسكويت you can't imagine، صار لهم شهرين مش ماكلين بسكويت. هاي أشياء كل إنسان بالعالم بيروح بيجيبها من سوبر ماركت. حاس حالي عامل إنجاز كبير إنه روح جبت هاي الأشياء، مش عارف أعيش هذا الفرح. أتمنى البنات يكونوا فرحانين فيه بدون ما يدركوا إنه هاي مش الحياة الطبيعية. وجهك قاعد بيطلع لي بهنا. لقيت غنائم؟ لقيت غنائم وقول لي شو يا وردي. اليوم احنا خلص حددوا لي موعد لولاد حيبلشوا معايا طلق صناعي لانه ما فيش مجال اكثر من هيك، فبضطر اني نمشي لمسافه عشان نلاقي سياره او مواصله تودينا على مستشفى العوده اني اولد فيها، لانه هي المستشفى الوحيده في المنطقه اللي انا قاعده فيها اللي بتولد يعني وبتعمل حالات ولادة. مش كتير عوج فيها. عندي كتير صراحة. بتوقعش انه يضل عايش اصلا لهلا، ولا بتوقع انه يوصل للمكان هذا، يوصل للوقت اللي احنا فيه هذا. ربنا يسهلها معنا وان شاء الله خير. يا رب اشوف بنتي على خير ومش متخيله ان انا حشوفها عن جد، امسكها بين ايديا. وتعاشروا في 4 1 2 3 4. ايش يا حمود؟ في كتير فوانيس. المنطقة اللي بنزل عليها هذول الفوانيس بدوها بتكون إشارة للمدفعين وتضربها. والله الله من شباك غرفة.
فقد بنتي انولدت الساعة 3:30 العصر، سميناها حياة. في وقت كل إشي فيه بحسسك باليأس، هي اللي بتقدر تعطينا الأمل والمعنى لحياتنا، وجودها بيقدر يغير حياتنا للأفضل. جيب تعال اعطيهم شاي، تعال اعطيهم شاي. حدا متصاب بالكو؟ دار مين اللي انضربت؟ يا ورتي. انزل شظيه قوام عاد وصله هنا الشظيه. يا ورتي ايش مجزر هذه ولا 200 شهيد. تخفيش عدي، تخفيش. الليلة ربنا سلمنا من الدار اللي جانبنا نزلوها، والدار اللي قبالنا وهتوي. حضر شنطة الإسعافات وإيش في أدوية. الأمر صعب جدا لا يطاق يعني. كان استهداف وبصير من هنا الرئيس. أفضل الموت على إني أنزح وأطلع من بيتي. يمكن هذا يكون هو القرار. كده ميت يعني. إحنا اليوم قاعدين ننضب أوعينا. هدول أواعي الأطفال. إحنا المنطقة اللي كنا قاعدين فيها اللي هي الدير صارت كتير خطر علينا. الدبابات بتقرب علينا واليهود بيقربوا علينا، فاضطرينا إنه ننزح على مكان تاني. بدنا نروح على رفح. إن شاء الله ربنا هيك يوجه علينا نوصل بالسلامة يا رب. كنا نروح تيتان ودن تيتان. جيت يا بابا. الحمد لله على السلامة. سخنة ولا بدك هذه؟ ناس مسكانة. ايش يا عمو؟ تعال تعال ابوس. تعال يلا دوم حلو الدنيا.
وين حياة؟ وين حياة؟ وين حياة يا بابا؟ وينها حياة؟ احنا في رفح نتناقش نرجع دير البلح لأنه هذا الوضع شكله برضه خطير. طبعا احنا بنحكي لحياة انه احنا كل يوم نتنقل عشانك. هاي إطلالة الخيمة الجديدة تبعتنا. صار لنا أسبوع نازحين في هذا المخيم. كتير سقعة يعني طول الليل بنرجف. حنقوم للمعنى قدامنا نهار طويل لسه. عايش تتفرجي الأيام الحلوة. الأيام الحلوة معقول ترجع؟ أحلاها هذا. تتذكري يومها؟ شو؟ يا أما ما شفتش اشتغل. حياة بكرة بتصير تتم لها شهر. يلا تعالي تحبيها لحياة. يلا فيش تغذية الآن منيح، فيش خضرة، فيش أكل في السوق منيح اشتريه إنه أتغذى وأرضعها. لهيك بضطر إني أعطيها صناعي. مش طالع بإيدي إني أرضعها رضاعة طبيعية فقط. لحياة انزلي يلا. الطيران زي ما هو لسه شغال، القصف شغال وقفش، الاشتباكات شغالة وكتير قريبة مني. شغالين نتواصل مع زوجي بأعرف كيف أخباره. يعني أنا قبل يومين والله صرت أعيط مش عارف أتعامل. ما فيش إشي في الحياة يعني مش قادر أتحمل. تعبت حاسس كل هاي غزة على ظهري. يعني بأمن حليب مثلا من نوع بتمشي عليه حياة بلاقيه مقطوع. طبعا الأرقام تسأليش عنها، الأرقام وسعره والأمور هاي كتير غالي. مش عارف صراحة، مش عارف. صرت خايف عليهم كتير خايف عليهم. تعبت. دمار شوف عاملين.
كافي اللي كنا نقعد فيه، أيام الذكريات الحلوة كنا نقعدها ممسوحة مسح. من المنتزه اللي كانوا يلعبوا فيه الأولاد رايح. ثمانية تسعة فيها مزع. لا فيش فيها ولا مزع ولا شيء، ضد المي كمان. ألف مبارك. اشتريت الخيمة هاي تو ب 1800 شيكل، ما يقارب ال $500 أمريكي. هذا المبلغ هو راتبي لشهر كامل، بس مضطر اشتريها لأنه اخواتي شيماء وسجا ما عندهم مكان يروحوا عليه. أخوي أنيس المقيم بإيرلندا هلأ قرر إنه يبدأ حملة تبرعات تنقدر ننسق لشيماء وسجا إنهم يطلعوا من غزة. كنا حكي مع شخص حكي إنه بدهم $5000 أمريكي للشخص الواحد عشان يعبروا من مصر، من غزة لمصر. حكى لنا امبارح إنه صار $7000 للشخص الواحد بس عشان يعبر من نقطة لنقطة بينهم بس 20 متر. شو شعور أي حدا في غزة بيعرف إنه في شخص آخر دفع فلوس $7000 أمريكي عشان يطلع من غزة؟ سعر جاب للموت، الحرب، الإبادة. بوسة بوسة. كان يفترض بالوقت هاد أكون بإيطاليا، بس هيني بغزة. صار لنا كم يوم بنعيش على المعلبات. أجواء الحرب. كل هاد اللخة عشان نفتح العلبة هاي وناكل لحمة. حرفيا إحنا حيوانات هنا. تلقينا تو خبر هدم بيتنا. ما فيش أي مشاعر بالدنيا ممكن توصف حجم الدوار اللي أنا حاسة فيه حاليا.
كيف يعني مش حرجع لبيتي ولا حرجع لسريري ولا حرجع لأوضتي ولا حرجع لأي إشي؟ حياة ورول وأسئل عيانين كتير. جرب عيانة. تعال يا رول، تعال تعال. لا امسح لي بس. طبعا احنا هنا متواجهين على الدكتور، أنا وحسين مسلين البنتين يعني. إن شاء الله ربنا يفرجها علينا. يعني شوية نهشة بس على الصدر. يعني ضروري يا دكتور المضاد الحيوي؟ الذكري وين نجيبه؟ طبعا أنا فت المستشفى وضعها بحزن كثير كثير كثير. هذه العائلة للصبح طبحنا على وجودها، طبعا معظمها من الأطفال ومن النساء. أنا وقفت تبع على الصيدلية يعني وما لقيتوش الدواء في الصيدلية. طبعا احنا وصلنا قسم الأطفال المرمية. ايش يا بابا ايه؟ طبعا الدنيا ليل والوضع صعب وصوت الزنانات عالي. المستشفى فيش مكان ولا في سرير ننيمها عليه، فأنا قاعد يعني جبت لها فرشة ومخدة وإحرام عشان تتغطى. إن شاء الله يا رب تطلع بكرة ونرتاح من موضوع المستشفى. الحمد لله بعد ما أنيس أطلق حملة التبرع الجماعي قدرنا نحصل المبلغ الجول لهاي الحملة. بنسابق ضد الوقت صراحة، إنه في حكي عن اجتياح رفح وإنهم يغلقوا المعبر. هلا هذا الإشي الوحيد اللي ما تغير قبل 7 أكتوبر. دايما بفكر إنه نفس المي هاي قبل ما تيجي علينا كانت على سواحل، لمست سواحل إيطاليا، سواحل قبرص، فرنسا، ليبيا، مصر. فالأبيض المتوسط هذا القصة كلها إنه بربطنا بالعالم، بيخليك تحس إنه إحنا بالعالم نفسه. فبرجع هون لأنه بحس إنه طالما هذا البحر موجود بهاي الطريقة في أمل نرجع مرة ثانية، في أمل ترجع غزة زي ما كانت إن شاء الله. رايحين نشوف نشبك انترنت الرحلة اليومية، يعني نعرف الأسماء طلعت ولا ما طلعت. وأنا رايح بضل أفكر في الأشياء اللي ممكن لو الأسماء طلعت إيش ممكن، هل بدي أروح المعبر؟ لا لسه بنستنى بالأسماء. أنيس
هذا في ورا هنكو. هيا هنكو. هنكي نزلت لك صواريخ. صورت لك صواريخ الطيارة الإسرائيلية. هي الطيارة المساعدات وجنبها ضربها في 16. شو محمود كان يأشر للطيارة ضرب وسابها وشرد. بحبش الطيارات تنزل لي صواريخ. ليش تحب تنزل لك؟ بحب تنزل لي مساعدات. خلينا نحكي على جزئية المساعدات اللي بتنزل من الجو. هذه الكميات اللي بتنزل قليلة جدا جدا جدا. بعدين بيجي ورا المظلات. الناس تزاحم بصير، تزاحم بعض، بتخبط بعض. ايوه رمى على البحر، ويقعوا على البحر. الناس قاعدة تحاول تطلع في شقع من المرالات في قلب البحر. هذا طلعوه كان موجود. الحمد لله على السلام. وين في كمان حدا بياكل عيش بهون؟ تاكل شغلات وانت بتوقع انه انت تتسمم منه، بس خلص انه انت ايش فيش بديل. هاي البنات الحلوين التنتين تعوني. تمام. مين احلى، انت ولا حياة؟ طبعا حياة كثير يعني الحمد لله تحسنت وكبرت الحمد لله. بده يروح بابا اليوم يسيبك، خليه يروح. شكلك معي. لا يا بابا شكلك معي. لا عاش عاش لو سمحت يا بابا. خليكي عندي. من بابا راح؟ يلا اعملي له باي. أنا لما أخذت الدار أول حاجة أخذتها معي كمبيوتر. بابا اللي أعطوني عشان هيك مهمة جدا. شو قصتي؟ إجا ابن عمتي حكى لنا إنه أسماءكم طلعت، فما صدقنا الصراحة. أكيد أنا محظوظة إن أنا بدي أنجو من هذا المكان، بس في النهاية كمان الإنسان حزين إنه بيسيب أرضه وبلده. أنا كنت رافض فكرة إنه أنا أتسجل لأنه I belong here. كنت دايما بدعي إنه ما أطلع من أي مكان مضطر. حبيبتي حبيباتي الله يرضى عليك. إن شاء الله بنشوفكم قريبا يا رب. إن شاء الله.
ألقي نظرة أخيرة على الفيلم. It's not your home سجا. مشتاق. لا مش بيتك ولا بيت أي فلسطيني. الألم ولا مرة بخلص هذا الإشي على باب المعبر. بالعكس ببدأ أسوأ بكتير. إذا أنت كنت قلقان هون بس أنت كنت بين الناس تبعينك، لما تطلع برا بتقلق عليهم أكتر. رحنا على أساس إنه بدنا نفقد الأجهزة تبعات العلاج الطبيعي للمركز اللي كنا بعملية التطوير له. للأسف لقينا المكان مخزن متدمر. مش ضايل غير الكرسيين بس كلتين إجراء للأسف يعني، بس هن ضايلات من المركز. كل شي راح. انبعت لي انه البروفيسور بده صورة عن جواز سفري، اللي هو لسه بده صورة، فآية تقريبا طارت على إيطاليا. عن جد I'm so excited يعني. توي لسه كنت متوترة بس يعني اخذت الرد اللي انا بدي اياه. بس يعني هاد توثيق لأنه إحنا بنشرب مراعي مع بعض بالشارع وبنودع بعض. ليش؟ لأنه حسافر كمان شهر إذا زبطت الأمور، صح؟ إيش رأيك يا نونو؟ عشانك كتير. I love you so much. خدي كمان. Me too. يا حلوة. وليه حياة وليه بابا. طبعا حياة انولدت على هذه المشاهد اللي هي حوالينا حاليا. انولدت مع صوت القصف، مع صوت الدمار، مع صوت الأخبار. حتى الآن ما شفتش يوم في حياتها مش بدون حرب. كل يوم حرب، كل يوم قصف، كل يوم بنزوح جديد. بس وما زال ضحكتها موجودة، صح يا بابا؟ ضحكتك موجودة يا بابا ضايلة أنت؟ جوزي في مكان وأنا في مكان، كنا قعدنا فترة يمكن أكتر من شهرين. الإشي هذا بيزبطش معنا إنه هو يضل كل أسبوع مرة يجينا. غير هيك زحمة المواصلات، والمواصلات كتير صعبة، بيقدرش يجينا دايما. فاستقرينا خلص في رفح، استأجر دار. بتمنى صرت أسافر وأطلع منها. إذا بدي أطلع أنا وزوجي وبناتي كتير بمبلغ كبير، للأسف مش معنا هذا هيك مبلغ. إن شاء الله ربنا هيك بيعميهم على الرفح وما بدخلوهاش. نضطرش إنه كمان ننزح كمان مرة. إن شاء الله خير.
ايش بتفرجي يا حمود؟ دارك قالوا لنا كله عارفين وين نكتب. وين دارنا يا حمود؟ هاي هذه دبارة. أيوة هي الحارة خالية، مصمدين لآخر الكيفة. هي في قصف في قصف قريب جبنا برفح. تعال ايش لو تطلع قاعد على القصف؟ وين القصف؟ هاي القصف شفتيه؟ بكره لازم نطلع. اجى قرار انه اخلاء مدينة رفح. كل المناطق الشرقية اللي على رفح بدها تخلى. طبعا أنا صار لي تقريبا هنا في رفح 10 أيام. أنا حاليا زوجي بدور على شقة في الدير، ولكن فيش إشي آمن. الناس كل واحد ملخوم مش عارف وين يودي أهله. شوي مصر انضف من القطري. ازرق، هذا ازرق مضبوط. انا ما بديش امزح يا عمي، وكنا قاعدين في رفح. ليش كل هذا؟ ليش؟ ان شاء الله قبل اسبوع تكون مخلصه كل الحرب ان شاء الله. يابا البراق يابا. استهداف الآن في رفح في مخيم نزوح. عدد من المواطنين ما زالوا عالقين داخل هذه الخيام في هذه المنطقة التي ادعى الاحتلال الصهيوني بأنها آمنة. لم تصبح هذه المنطقة آمنة. بحس إنه كنا كتير محظوظين لما طلعنا من رفح لخان يونس، لأنه الوضع صار أسوأ بكتير هناك.
تعالي خذي مني هنا جاي. استقريت يما؟ لا أمي استقرت في أوضة لحالها وأخيرا، مش أوضة خيمة يعني. هيك صارت غرفتنا جاهزة. أنا نور بتقوم بكل أدوار الرجل. طيب احنا حاليا في مدينة أصداء. قبل الحرب كانت مدينة ترفيهية. عمرك تخيلت انه ديزني لاند ممكن تصير مكان للنزوح؟ الشغلة هاي مستحيل تصير الا بمكان زي غزة. انا خربت الدنيا بوجهي. كان على اساس انه اخر شهر هذا اكون بايطاليا. ب7 مايو اليوم اللي سكر فيه المعبر كنت رايحة اسجل تنسيق عشان اطلع. ما زبط شيء. أنا بكبر وبصير 23 سنة ويفترض إن أنا ممكن أتقبل فكرة إن أنا أموت وما أحققش كل الأشياء اللي أنا بدي إياها. نفسية تعبانة جدا من المناظر الواحد بشوفها والأحداث اللي بعيشها. يا ناس أنا عمري 70 سنة من يوم طلبة خلاك دول احنا في الهجرة. الناس وين تروح تسكن؟ المدارس، الدور، كرسي الجوامع، الشوارع. يا ناس هذه إبادة مش حرب يا ناس، هذه إبادة مش حرب. اللي بيدعي الحرب كذاب. عشان ننزل؟ لا. أنا أحاول أرمم بيتي، شيل القزاز وشيل الدمار. يعني رغم الحرب بدنا نضلنا مستمرين نكمل المسيرة. سكر. من زمان ما نشربش شاي عسل، ما كنا نشرب شاي مر. تفضلي. ولا برديلي. لا بس حالته كويسة. برديلي. برديلي. منيح حالته. برديلي. هذه للبحر. هذه بس مش للبحر هذا للبحر. مش بده فيها يشتري. هذا بدك كيف بدنا فيها. ايش بتشرب؟ للبحر. لا كله بتمشي. ودنا ما انا قاعد بشربهم. هذول الدجاجات دخلنا في فترة المجاعة، ما ذبحتهمش هذول التنتين، لأنه في لهم ذكرى. هذول من أيام والدتي جبتهم، يعني فضلت على الجوع على إني أذبحهم.
الوضع هنا كتير صعب. أنا مع بناتي وإبراهيم بشغله. للأسف يعني إنه حتى باللحظات هذه بيضطر إنه يكون بشغله، ما بيكون معنا. طبعا أنا كنت حابب إنه أسيب البنات تطلع برا غزة، أو كنت ناوي إنه أديهم فلوس إنهم يطلعوا وأنا أضلني في غزة، بسبب إنه أقدر أأمنهم فلوس. هي رفضت إنها تطلع. أنا كنت لما بصور الشهداء والضحايا اللي كانت بتقع في الحرب، هاي الأطفال يعني أحسهم عيلتي. أضلني أستنى أقول لي هدول عيلتي، هدول أجوا هدول عيلتي. أكون خايف، ولكن بدي أضلني أنا في الشغل هذا عشان بيتي وعشان أقدر أأمن فلوس لبيتي. I lost one of my ankles right now. I was going to get some internet, and my sister called and told me. And no one cares about us. Every moment, we lost one of our loved. We lost our families, our friends, and no one cares about this. ماما سلامات. أهلين يا معلم. أتصور أنا؟ لا خليك أنت معانا. هسه هيا زين. اقعد هنا.